الله. السلام عليكم صحباتي حبيباتي، كي دايرين؟ بخير؟ فيكم شي برد؟ واخا فيا البرد نايضه ندير لحبيباتي الوصفه الغزالات ديالي. عندي لكم واحد الوصفه غزاله بحالكم، وصفه اللي كل انا براسي تنقلب عليها، حتى انا ما كنشوف شي وصفه كنديرها صراحه، حتى انا كنبغيها. الوصفه حبيباتي وهي المناطق الحساسه. والمناطق الحساسه احنا عارفين ما كنقدروش نديرو شي حاجه اللي تضرنا، لان ديك البلاصه صعيبه، ولا بغينا نجربو شي حاجه كنديرو شي حاجه اللي ما كتضرش. وهذيك المناطق الا استعملتي هاد الوصفه، وعندي وصفه بشويه بهذا كتشوفي واحد التحسن، ماشي بديك السرعه، وانما من بعد 2 الاسابيع 3 الاسابيع كتبان لك لا البيطان ولا تنقاو شويه. الوصفه عندنا حبيباتي من جوز الهند، زيت الكوكو، وعندنا مايزينا، وعندنا الريحان، كلشي كيعرف الريحان مطحون، هاد العطار يعطيوه لك، وعندنا الحليب، وعندنا خميره ديال الحلوى، ولكن راكم عارفين ما نقووش منها. مايزينا عارفينها كتبيض، وهاد الخميره الحلوى حتى هي كتبيض، والريحان ريحته زوينه وغزاله حتى هو كيصفي البشره. وحبيباتي الحليب عارفين، وزيت الكوكو عارفين، ومرطب ومبيض في نفس الوقت. يعني هاد الوصفه كلها ما غاديش تضركم الا استعملتوها لهادوك البلايص. نبداو على بركه الله حبيباتي. كنديروا ريحان، كنديروا على الجهد اللي فين غديروا البيطان، وهذا كنديروا مايزينا، كنديروا ما كنعمروش المعلقه، غير شويه معلقه صغيره الخميره، ما نديروش، ما تضرناش على البشره ديالنا. علاش المناطق الحساسه؟ حيت هذيك البشره عندنا حساسه دغيا كتاثر. عندنا جوز الهند، نديرو معلقه، نديرو معلقه، كنخلطوه بالحليب. ملي كتبغيو تمشيو ان شاء الله للحمام، قبل ما تمشيو اولا دوشوا في الدار بحال كاين اللي ما كيبغيش كاع يمشي للحمام كيدوش غير في الدار، كيعطيكم هذا الخليط بحال هكا، بحال الغسول كيجي، شفتيه؟ بحال الغسول، كتجمعكوه مزيان. وصفه هائله البنات، هائله، ولكن الاستمراريه كيف ما تنقول لكم. ودهنوها، مسكوها مزيان، شفتي كيفاش كتجي؟ عرفتي واحد الريحه فيها غزاله، واخا كاع ديريها وتخليها. لبسي شي حاجه اللي ما غير كتشقي بها، مني تكوني غادي تهبطي دوشي، سالي شقاك وديرها قبل واحد قسماين بحال هكاك، وهبطي دوشي ايطالي جناب وكاع البلايصه اللي عندك فيها كحله. مني كتخلطي حبيبتي كدهني بحال هكا، شتيه؟
بحال هكا كدهني هائله، ديرها للمريفقات للركيبات. شتي عرفتي كي كتحسي بها رطبه وكتخلى وريحتها فنه فنه ريحتها. وصافي وكتهبطي تدوشي، كتخليها واحد القسمين وكتهبطي كدوشي، ومره على مره غتبان لك الفرق، غتبان لك هذيك البلاصه غاديه وكتبيض وكتنقى. هاد الوصفه جربوها البنات غزاله، العيالات جربوها، راه خطيره، راه زوينه. راكم عارفين اللي حنا تاثرنا باللاسيغ كتحرق بعض الخطرات، كتبقى ديك البلاصه كحله، البيطان كذلك. لهذا ديروا هاد الوصفه وما غاديش تندموا عليها وغادي تعجبكم، وانا راني مجرباها وغزاله. بيطانك كيوليو بيضين وزوينين. هذه هي الوصفه عندنا اليوم، وان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم، وبغيتكم تابوناو باش اي حاجه نشاركها معكم حبيبتي، والى اللقاء.